كان في شاب وبنت يحبوا بعض بجنون. كان إلهم أكتر من 4 سنين سوا، وكانت علاقتهم أكتر من رائعة. كان الشاب دايما همه كيف يأمن حاله، بده إياها، بده تكون مرته، يربوا ولادهم ويكبروا سوا. كانوا عطول سوا، كل ما يظهروا سوا، كل دقيقة سوا. بس المشكلة القدر ما كان بده إياهم سوا. اجته فرصة عمل بغير بلد، وطبعا بما انه معاش كان كتير منيح قرر يسافر حتى لو تعذب شوي، بس هيك بيسرع طريقه ليكون معه. ودعوا بعض، اثنيناتهم بكوا. ما حيشوفها سنتين كتير صعبة. رفقته على المطار قبل ما يفل غمرة، قالها انت الي ورح تكوني الي بس، وعد. وفل. كان كتير صعب عليهم الوضع، بس كانوا كل يوم يحكوا واتساب، سكايب، يدقلها، بس كان كل هالشي غير. ما بعمرها هالقصص عبرت مزبوط عن مشاعر الإنسان. ونهار عن نهار بلش يصير مشاكل، وصاروا يزعلوا من بعض، وهو يفهمها انه ما طالع بايده شي وانه مضطر يشتغل. وصارت تكبر المشاكل، ما عاد قدروا يتحملوا المسافة. والله صعبة، صعبة تحب انسان بعيد عنك آلاف الكيلومترات، صعبة تحس بدك تخفى على كتفه وما في غير مخديتك بالليل، صعب تشوف انسان بتحبه على شاشة وما قادر تغمره. وصارت المشاكل تزيد، وقطعت أول سنة علاقتهم تعبت كتير، ما عادش قدروا يحكوا، لأن بكل بساطة الحب بعيش، بس المسافة هي اللي بتقتله. وآخر مشكل كان هو النهاية. كانوا عم يحكوا، بس هو اتنيناتهم بجملة ما عاد قادر اتحمل، وسكروا الخط. كل واحد نام دمعته عم خديته، يتطلعوا بالتليفون، كل واحد ناطر التاني يحكيه، بس ما حدا حكي. ومرقت الأيام وما عاد عرفوا شي عن بعض. البنت كانت بحالة كتير صعبة، صارت تفكر هيك نسانة بيه 10 سنين. ليه يا الله، ليه؟ ليه فرقتنا؟ بعدتوا عني وانت بتعرف ما في عيش بلاه. وهو هيك ما بقى حكاني، ليه ما عم يسأل عني؟ بدق باب البيت، بتروح لتفتح، بتتفاجأ برفيقه واقف على الباب ووجهه أبدا مش مبسوط. قالها جاي أحكيكي، في فوت؟ قالت له تفضل، بس شو سبب هالزيارة؟ فاتوا قعدوا، قالها بدي خبرك خبرية مش حلوة. تغير لونها البنت وصرخت شو بو؟ قالها عمل حادث برا وحالته خطرة. ما صدقت شو عم تسمع، انصدمت. قالت له لا لا، وعدني ما يتركني، وعدني ما يتركني. تسمع من وراها شخص عم بيقلها وبوعدي أنا ما بخل. بتطلع بتلاقيه وراها راكع. قالها بتتجوزيني؟ ركضت غمرته، قالت له ايه ايه وميت ايه. ايه يا اخواتي، هالقصة منا قصة خيانة ولا قصة غدر، هي قصة حب. ايه يا اخواتي، الحب بعده موجود، موجود بكل واحد فينا. ما تخلوا علاقة كان نهايتها فشل تخليكن تبطلوا تآمنوا بالحب. ايه يا اخواتي، الحب موجود. ايه ايه ومية ايه.